يعطيكم العافية يا جماعة، معكم الدكتورة غادة من مجموعة الواتن الدولية في دبلوم صيدلة مادة فارماكولوجي 2. في ليكتشر نمبر 2 رح نحكي إن شاء الله عن محاضرتنا في اليوم. في محاضرتنا رح نحكي عن الأنتي تسف دراجز اللي هي الأدوية المضادة عندي للسعال. فنبلش إن شاء الله. شو يعني كافينج عندي؟ والكاف عندي كم نوع رح نشوفه. بناء على هذا الأساس كل نوع من أنواع السعال رح يكون له أدوية خاصة. طيب، شو يعني كافينج اللي هو السعال؟ السعال. احكيلي. حلو. الكافينج in general هي عبارة عن naturally protective way، يعني هي طريقة حماية طبيعية في داخل الجسم. حماية من إيش؟ إنها تعمل لي clear للair way of secretions or any collected material. يعني هي طريقة تعتبر وسيلة دفاع وحماية لأنها تعمل لي clear للair way، للمجاري الهوائية التنفسية عندي ما يكون فيها أي سكريشن زايدة عن الحد الطبيعي ولا أي تجمع للمواد. فعشان هيك أي مادة غريبة بتدخل عندي على الجهاز التنفسي بصير عندي ردة فعل عكسية اللي هي الكافينج عشان أطلع هذه المادة خارج جسم الإنسان. عشان هيك حتى الواحد هو عم بياكل لو بالغلط دخل عندي كمية، خلينا نحكي، أو بشرب مي دخلت اللي هو لو قطرات شوي من المي على الجهاز التنفسي، ردة الفعل شو بتكون؟ كافينج عشان تطلع هذه الأجزاء. نفس الإشي إذا كان عندي باثوجين وتجمع عندي في الجهاز التنفسي، ولأنه جهاز المناعة رح يروح يهاجم هذا الباثوجين اللي هو العامل المسبب للمرض، راح يتجمع أنا عندي كريات الدم البيضاء، فرح تسبب لي عندي في هذيك المنطقة اللي هو تجمع سوائل نسبية، وتجمع هذه هي الأشياء الكتل، صار عندي collected للماتيريال، فلازم تطلع عندي خارج الجهاز التنفسي. فردة الفعل اللي هي الكافينج تعتبر وسيلة حماية. طب البيرزستنج كافينج يعني طيب هي وسيلة حماية وإحنا عارفين هذا الإشي، هل لكن بخليها تستمر لوحدها وبدون ما أحل أو أحاول إني أنا أخفضها بحيث إني أنا أساعد جهاز المناعة على القضاء على الباثوجين اللي عندي؟ أكيد ما بتركها لحالها، لأنها إذا استمرت فترة زمنية طويلة بشكل مستمر صار عندي persistent coughing، ممكن تكون عندي مجهدة can be exhausted and can cause muscles strain and further irritation للrespiratory tract. يعني السعال المستمر رح يكون عندي مجهد للمريض نفسه، هو عم بيسعل لأنه ما عم بياخد نفس منيح. إضافة لذلك ممكن العضلات عندي يصير لها سترينز اللي هي زي تتشنج عندي، يعني بصير أنا عندي ضغط على هذه العضلات أثناء عملية الكفنج. إضافة لذلك ممكن هذا يسبب irritation، يسبب تهيج أكثر للجهاز التنفسي إذا استمر عندي السعال لفترات زمنية طويلة. فعشان هيك راح يكون في عندي أدوية تخفف عندي من هذا الكفنج، في نفس الوقت تساعد في القضاء عندي على الباثوجين اللي في داخل الجهاز التنفسي. طيب عشان نعرف اللي هو طريقة اللي هو العلاج أو شو الأدوية اللي عندي، لازم أعرف إن الكفنج في عندي له نوعين. النوع الأول إشي بسميه البرودكتيف كف، والتاني النون برودكتيف كف. البرودكتيف من اسمها، عشان برودكتيف من كلمة برودكشن اللي هو إنتاج، والنون برودكتيف اللي هي من عدم الإنتاج. إنتاج لإيش؟ بحكي لي البرودكتيف هي اللي بيكون مع الكحة بيكون أو مع السعال عندي بلغم، اللي هو السائل هذا اللي بيطلع اللي بيكون سماكته أو كثافته عالية نسبيا، لأنه أساسا بيحتوي على اللي هي المواد اللي بتساعد على تنظيف الجهاز التنفسي من الباثوجين نفسها. فهذا البلغم عندي أو الميوكس المخاطي هذا لما يطلع عندي مع السعلة بسميها productive cough. فالproductive cough produce الفيلم or mucus، البلغم أو المخاط نفس الإشي عم بحكي عنه باسمينه، سواء عم بحكي فيلم أو الميوكس، اللي هو طالما مع السعلة طلع عندي هذا المخاط أو طلع معي هذا البلغم بسميها productive cough. طيب شو الفكرة؟ هذا الميوكس عندي عشان يعمل clear، أو هذه الproductive cough عشان تعمل clear لا اللنج من هذا الميوكس. سو بحكي لها productive cough produce الفيلم or الميوكس clearing it from the lung، بطلعه أنا عندي من داخل الجهاز التنفسي نفسه للخارج. فإذا مع السعلة عندي ميوكس أو فيلم معناته بسميها productive cough، فيها إنتاج لشيء معين وعم بيطلع عندي مع السعلة. النون productive cough بسميها الدراي cough. النون productive اللي ما فيها إنتاج لشيء، أنت عم تسعل لكن ما في إشي عندك عم بيطلع من الجهاز التنفسي، فبسميها اللي هي السعلة الجافة اللي هي الدراي cough. It doesn't produce film or mucus، ما في أنا عندي إنتاج لا لبلغم ولا لا أي مادة مخاطية، فبسميها الدراي كف اللي هي السعلة الجافة عندي.
productive cough تفرق عندي عن الدراي cough. طيب طريقة العلاج هل هي نفسها؟ بحكي لي طبعا لا، الدراي كاف طالما ما في أنا عندي بلغم عم يطلع عندي مع السعلة بستخدم لها أدوية معينة تعمل على تثبيط هذا السعلة، تثبيط الكافينج عندي. والعلاج والمكان اللي بيستهدفه هذا الدواء بيكون عندي اللي هو المكان موجود في السنتر في البرين عشان اللي هو يقلل ردة الفعل العكسية اللي هي الكافينج. بالمقابل البرودكتيف كاف لأنه في أنا عندي ميوكس أنا بعمل على إذابة هذا البلغم، أو اللي هي بنسميها بالعامية المادة اللي هي أدوية السعلة اللي بنسميها اللي هي المقشعة، اللي هي الفكرة طاردة للبلغم أو مذيبة للبلغم. ففي طريقة علاج البرودكتيف كاف إني أنا بستهدف اللي هو المادة المخاطية نفسها اللي بتطلع عندي مع السعلة. بالمقابل الدراي كاف أنا بعمل سبريسنت لهذا اللي هو الكافينج. طيب فهيك إن جنرال عرفنا شو هو الكافينج، شو نوعين البرودكتيف كاف والنون برودكتيف كاف أو باسمها الآخر اللي دراي كاف. طيب الأنتي تسف دراج بتعالج لأي حالة، اسم موضوع محاضرتنا الأنتي تسف كانت اللي أدوية السعال، تعالج أي حالة، بتعالج لحالة النون برودكتيف كاف اللي بإمكانكم تكتبوا جنبها اللي هي الدراي كاف يعني السعال الجاف. طيب a non-productive cough is one that doesn't bring up any mucus or other secretion، بنسميها اللي هي الدراي كاف. رجع ذكر لي إياها مرة تانية اللي هي السعال اللي أثناء السعال ما عندي إنتاج لا أي secretions لا لأي إفرازات ولا لميوكس لمقط اللي هي السعال الجافة. طيب often is caused by some sort of irritation in the throat، هي عادة بتكون بسبب إنه أنا عندي sort of irritation يعني عندي تهيج في داخل الثروت اللي هو الحلق عندي الحنجرة. ف often is caused by some sort of irritation in the throat. كيف الناس بتوصف لي السعلة؟ يعني لما تروحوا عند صيدلاني إلا ما تكون مرت عليكم تروحوا عند صيدلاني تطلبوا مثلا اللي هي أدوية سعال، مباشرة أول سؤال بيسألك إياه شو نوع السعلة عندك؟ هل هي جافة ولا مع بلغم؟ جافة أو نعم. حلو. فلازم أنت، طب أنا كصيدلاني كيف ممكن أعرف؟ من توصيف المريض يعني ممكن المريض ما يعرف أنا السعلة عندي جافة ولا مع بلغم، فبتسأله فيه، أو مثلا بتسأله شو نوع السعلة ممكن ما يعرف شو جافة فبتسأله بتفصيل أكثر كيف شعورك كيف وصفك لهذه السعلة. يعني لما تسأل أثناء شو اللي هي مكان الألم مثلا هل في عندك بلغم ولا لا. فالفكرة عادة الناس اللي يوصفوا لي non productive cough أو الدراي cough بيوصفوها بالشكل الآتي إنه عندي irritation عندي تهيج على شكل tickling or scratchy sensation. scratchy sensation اللي هو مثل في عندي خدوش أو مثل حكة عم بحس في داخل الحلق، فعم بحس في جفاف في هذه المنطقة، أو اللي هي tickling اللي بوصفها اللي هي الدغدغة. الفكرة إنه أنا بيكون عندي زي الحكة في داخل الحلق نفسه وما في عندي في جفاف في المنطقة، ما في عندي أي اللي هو بلغم كمان عندما يطلع. والطريقة الوصف عادة الناس إنه أنا حلقي جاف أثناء السعال، يعني بحس إني بعد ما أسعل في اللي هو جفاف اللي هو حلقي زي من جوا خلص عم بتشخط كأنه، ففي عندي اللي هي السكراتشي سنسيشن زي الخدوش صار عندي، ففي جفاف في الحلق. هاي طريقة الوصف. وبالأسهل إنك تسأله هل في بلغم ولا لا، عم بحكي لك لا فهي بتكون عندي اللي هي dry cough أو non productive cough. طيب ال condition associated with this type of cough include عادة أنواع السعل أو نوع السعل هذا اللي هي الدراي كاف عندي بتكون مرتبطة مع حالات مرضية معينة، مثلا مثل الآزمة، الربو، أو البرونكايتس التهاب الشعب الهوائية، ومرات الكولد أند فلو الزكام أو الإنفلونزا، وأي upper respiratory infection الجهاز التنفسي. حلو مرض اللي هو الجهاز التنفسي العلوي تحديدا في القسم العلوي تبعه، يعني لسه ما نزل عندي المرض على الرئة. عادة بصاحب هالكف بتكون عادة دراي، يعني وارد إنه الأزمة بتكون دراي معها، البرونكايتس بتكون كمان دراي. حالات الكولد أند فلو مرات بتختلف، ممكن تكون اللي هي دراي كاف مصاحب لحالة كولد أند فلو أو أي انفكشن في الأبر ريسبيراتوري تراكت. فعاديا جنرال عم بوصف لي إنه non productive cough باسمها الآخر اللي دراي كاف. كيف عندي ممكن تصير مع أي condition بتكون associated مع أي واحدة منها. طيب هيك عرفنا اللي هي non-productive cough in general. ندخل هلا على الأدوية مباشرة. طيب الأدوية اللي عندي اللي سميناها اللي هي الأنتي-tussive drugs اللي هي أدوية مضادات السعال. أي نوع حكينا معناته؟ أول ما أحكي أنتي-tussive drug معناته السعال الجاف، يعني عنوان محاضرتنا أدوية علاج السعال تحديدا النوع الدراي منه.
في آخر المحاضرة رح نذكر كمان دواء اللي هي البرودكتيف كف اللي هي اللي مع بلغم. الفكرة الأنتيتستيف drugs عندي هي عبارة عن medicines or medications that suppress الكافينج. suppress يعني بتثبط الكافينج السعال as non as نسميها اللي هي الكف suppressant. يعني لو قلت لكم antitussilid drug بتعالج الدراي كف، أو لو قلت لكم الكف suppressant بتعالج الدراي كف، both of them صح ولا خطأ؟ صح. صح. يعني لو قلت لكم for a dry cough we can use ال antitussilid drug راح تقولي true. for a dry cough we can use بقدر أستخدم الكف suppressant اللي هي الأدوية هاي كمان راح تقولي true. الوصف فقط هو اللي اختلف، لكن الاستخدام لنفس الاستخدام اللي هو للسعال الجاف. طيب الانتيتستيف work by كيف طريقة عملها؟ تعمل على inhibiting يعني بتثبط الكف control center مركز التحكم في السعال الموجود عندي في البرين to suppress the cuff reflex عشان تمنع حدوث ردة الفعل العكسية اللي هي كانت السعال. يعني السعال احنا حكينا هو عبارة عن ردة فعل عكسية كوسيلة حماية، لكن إذا زاد عن الحد بتصير عندي عم تعطيني اللي هي آثار جانبية سلبية عندي على المريض، فأنا بعمل suppressing بعمل تثبيت لهذا الكفينج باستخدام اللي هي الأنتيتستيف drug. آلية عملها أنها بتأثر عندي على الكف كنترول سنتر في البرين اللي هذا السنتر المسؤول عن عمل اللي هو الريفلكسز خصوصا تاعت الكفينج، فأنا بعمل suppressing له، بعمل تثبيت له. طيب الأنتيتستيف should only be considered for متى بوصف الأنتيتستيف drug؟ سؤال بوصفها الجاب. حلو. لا إذا كان السؤال عندي dry جاف، إذا كان عندي irritating cough that not أو don't involve mucus production، يعني لازم السؤال يكون عندي جاف وما في أي إنتاج لميوكس. هلا بنشوف لقدام ليه أنا السؤال اللي فياته بلغم ليه ما بقدر أعمله تثبيط، كما رح نذكر هذا النقطة. السؤال الجاف عندي بستخدم له الأدوية اللي بتعمل على تثبيط الكف كنترول سنتر في البرين، يعني أثبت الساعة اللي عندي بعمل السبريسنج افكت هذا عشان أحسن حالة المريض عندي. طيب كيف يعني مثلا لما كنا نحكي أدوية مضادات الالتهاب، حكينا مع الالتهاب ذكرناها في المحاضرة السابقة، مع الالتهاب في عندي أعراض بتظهر مثل الألم، درجة الحرارة بترتفع، تجمع سوائل إلى آخره. الحرارة حكينا وهذه الأعراض كلياتها، وتحديدا خلينا نحكي في موضوع الحرارة بتصير الفكرة أوضح. الحرارة مع الألم هي عبارة عن حكينا فكرتها إيش أساسا ليه بتصير؟ الجسم عم بيحاول يتخلص من مصدر الالتهاب هذا، فهي تعتبر ردة فعل جيدة إنه الجسم عم بيحاول ينظف حاله من الداخل. لكن الأعراض اللي بتظهر عندي درجة الحرارة المرتفعة والبين ما رح أضل مخلي المريض يستنى عليها لحد ما الجسم من جوا يخلص على أو يتخلص عندي من الباثوجين. أنا لازم أحسن أعراض اللي بتصاحب هاي الحالة المرضية. ليش؟ لأني أنا بدي أحسن الحالة اليومية، أو خلينا نحكي حالة المريض، أعراض المريض بدي أخليه هو يكون قادر على القيام بنشاطاته اليومية، بدي أخفف من الأعراض عليه. نفس الإشي هون، الكف هي ردة فعل عكسية جيدة، وسيلة حماية في داخل جسم الإنسان، لكن أنا ما بدي إياها تضل مستمرة لفترة زمنية طويلة، فبخففها عشان أحسن الحياة تبعت هذا المريض خلال فترة المرض. فالفكرة كانت إنه الأنتيتستيف عندي بتستخدم لأنها تعمل suppressing effect للكف كنترول سنتر عشان أقلل عندي من الكفينج اللي بتصير بتكون عندي مؤذية تعتبر للمريض. طيب suppressing productive or mucus production cuff with the antitussive may be hazardous. هاي نقطة مهمة ورح نذكرها بالتفصيل لقدام. إني أنا أعمل تثبيت للسعلة اللي فيها ميوكس أو الفيلم اللي بلغم رح تكون عندي خطيرة. ما بقدر أنا ميوكس لازم يطلع عندي من الجسم من الرئة تحديدا، ما بقدر أروح أنا أعمل تثبيت للسعلة فيتجمع عندي ويتراكم الميوكس في داخل الرئة، فرح يسبب لي أمراض أخرى بنسميها اللي هي الالتهاب الرئوي عندي بصير للمريض. فأريد إحنا نذكرها بتفصيل قدام، لكن خلينا ناخذ فكرة عنها هلا. فالسعل اللي فيها بلغم غلط كبير إني أنا أستخدمها أو أستخدم لها الأنتي تستفيد أو الكف سبريسنت، لأني لما أثبت الكف كنترول سنتر معناته ما رح يصير عندي ردة فعل عكسية اللي هي الكفنج، معناته البلغم عندي رح يبطل قادر على إنه يطلع من داخل الجهاز التنفسي، فرح يتراكم فيه. هذا الإشي رح يسبب لي الالتهاب الرئوي. فالفكرة كانت إنه الدراي كف
هي الوحيدة اللي بقدر أستخدم معها مين؟ الأنتي تسيف دراج أو سميناها اللي هي الكاف سبريسنت. طيب many viral cough are best treated by increasing fluid intake exposing للairway to humidity. عادة بحكي لي ما بس بعتمد على الأدوية في علاج حالة اللي هي السعال، بإمكاني إني أنا أزيد الفلويد انتيك اللي هي شرب المياه بكميات كبيرة والسوائل، إضافة لذلك اللي هو نعمل ترطيب لمجاري التنفسية اللي هو الاير وير، نعرضها لهيوميديتي للرطوبة اللي هي بنسميها مثل التبخيرة. لو بتلاحظوا في ناس اللي هو عندهم الربو بيستخدموا أدوية الربو، وبيكون عندهم كمان اللي هي أجهزة اللي هي بنسميها اللي بترطب عند الجو عشان تخفف اللي هو من الحدة اللي هي موجودة عندي في المجاري الهوائية عنده، لأنها صارت جافة عندي أو من كثر السعال صار فيها خدوش، فبستخدم اللي هي الهيوميديتي على أساس أحسن حالة المريض قدر المستطاع، إضافة طبعا للأدوية الأساسية لعلاج حالة مثلا الأزمة. ففي الدراي كف عادة أو الفايرال كف اللي عادة بتكون مصاحبة لسبب فيروس بتكون دراي كف، نستخدم لها الأدوية هاي اللي هي الأنتيتستف، إضافة لذلك فلويد انتيك منزيده ومنعرض الاير وير للهيوميديتي. واضحة هيك فكرة الأنتيتستف؟ في حد عنده أي سؤال؟ شو يعني أنتيتستف دراج؟ شو يعني كف سبريسنت؟ شو يعني دراي كف وبرودكتيف كف؟ واضحة دكتورة. أوكي، بدخل هلا عندي على الأدوية مباشرة اللي هي الأدوية بأسمائها العلمية اللي هي تابعة لأي مجموعة للأنتيتستف دراج. dextromethorphan. dextromethorphan هو عبارة عن medication most often used as a cough suppressant. لو قلت لكم الدextromethorphan هو cough suppressant صح، لو قلت لكم الدextromethorphan هو antitussive كمان صح. هو عبارة عن over the counter. شو يعني امبارح حكينا؟ شو يعني over the counter؟ محاضرة امبارح ذكرناها. شو لما أحكي عن دواء OTC بوصفه بوصفة طبية ولا بدون وصفة طبية؟ بدون وصفة طبية دكتورة حلو، يعني. بدون وصفة طبية. أول ما أحكي عن دواء هو over the counter أو اختصاره OTC drug معناته أنا بقدر أشتري من الصيدلية بدون ما أحتاج لوصفة طبية من الطبيب. طيب هو over the counter cold and cough medicine، هو دواء بيستخدم لحالات اللي هي البرد أو الزكام عندي المصاحب معها بيكون اللي هو الكف اللي هو الدراي منها. طيب it's used for temporary relief of الكف، بيخفف عندي من حالة السعال caused by minor throat and bronchial irritation. يعني عادة dextromethorphan مفيد عندي في حالات اللي هي الماينر عندي اللي هي حالات اللي هي الخفيفة بداية عند السعال مش لما تتفاقم الحالة. فالماينر throat and bronchial irritation بعملها بستخدمها اللي هو الدextromethorphan، لأنه لما تكون عندي حالة كافينج سببت irritation للثروت ولا للبرونكايل فقط يعني للحلق عند الحنجرة مع الشعب الهوائية، dextromethorphan بيكون عندي فعال إنه يخفف عندي يعمل ريليفينج لهذه الكف. طيب أشكال الدextromethorphan كيف بيكون عندي موجود as a dosage form؟ ممكن يكون عندي موجود على شكل سيرب اللي هو السائل يعني الشراب، الشروب، حلب، تابلت حبوب، سبراي، هذا اللي بخاخات يرش بالضبط، بخاخ. وعندي اللوزنج اللي هي مثل الستريبسل، مثل الملبس عندي السكاكر هذه اللي بتكون مثل الستريبسلز بتعرفوها اللي بتكون فيها بحطوا مثلا ليمون أو مثلا عسل، المهم إنها بتخفف عندي بالحلق. هاي الأشياء عادية ما فيها مواد فعالة كأدوية، لكن بقدر أنا في صناعات وذكرنا هذا الإشي في مادة الفارماسيوتيكال كيمستري بقدر أصنع اللوزنجز وأحط فيها مواد فعالة، فالدextromethorphan متواجد عندي على شكل لوزنجز كمان. فعندي سبريرب، تابلت، سبراي ولوزنج. طيب فالفكرة اعرفوا لي اللي هو الدوسج فورم شكله تاعت اللي هو الدextromethorphan متواجد عندي بهذه الأشكال الدوائية. طيب لأي نوع من أنواع السعال بستخدمه حكينا؟ للدراي. طيب شو السايد افكت عندي من هذا الدواء؟ بحكي لي على النورمال ثيرابيتيك دوز يعني على الجرعة العلاجية النورمال العادية، يعني ما طبيعي. حدا بالضبط يعني ما حدا أخذ كمية أكبر من اللازم. ممكن على الجرعة العادية اللي أنت بتقدر تاخدها يطلع عندك أو تظهر عندك هذه الأعراض مثل نوجيا اللي هي غثيان، vomiting إقياء، تقيؤ dizziness اللي هو يعني دوخة، ازدهار، sedation sedation نعاس المخدر، أو الواحد نعاس. بلش ينعس، الconfusion
ارتباك أو عدم الارتباك، اللي هو بيصير عندي في الوعي. nervousness كان يصير الواحد عصبية، عصبي شوي. وعندي الهلوسينيشنز اللي هي هلوسة. الواحد ممكن يهلوس. شو الفكرة طيب؟ لو بتلاحظوا nausea vomiting اتركوها هاي. لو ببلش أنا عندي من الديزنسز sedation confusion nervousness hallucination، كلياتها هي عبارة عن أعراض بتأثر على أي جهاز عندي؟ الجهاز العصبي. حلو، على الجهاز العصبي. ليش؟ مكان عمل الدواء اللي أو كل أدوية الأنتيتسيف وين كانت؟ جهاز العصبي. حلو، في الكف كنترول كف سنتر في كنترول البرين. سنتر، برين، فطالما بالدماغ. الدواء رح يدخل عندي على البرين، على الدماغ، رح يكون عندي سايد افكت أكيد رح تصاحب الجهاز اللي الدواء دخل عليه اللي هو الجهاز العصبي. فعشان هيك لو بتلاحظوا أغلب أو الأغلب بيعرفها إنه أدوية عادة السعال بتسبب النعاس. عشان هيك بحكي لك مثلا تشرب الدواء، لكن ما ممنوع مثلا الواحد إنه هو مثلا يسوق سيارة، أو مثلا يفضل حتى للصغار لما كنا نعطيهم أدوية السعال ما بنعطيها مثلا الصبح ونخليه يروح على المدرسة مثلا، ممكن بس يرجع من المدرسة أو بالليل عشان اللي هو يكون مركز، عشان حافظ اللي هو هذا السايد افكت مثل السيديشن ديزنسز ما تصيب عندي هذا الطفل فتأثر عندي على يوم. فالفكرة كانت إنه هذا الدواء السايد افكت ها بتظهر عندي على الجرعة الطبيعية بدون أي يعني هي مش adverse effect لأني أنا زدت في الجرعة أو لأنه المريض استخدم الدواء بشكل خاطئ، لا هي side effect بتظهر عندي على النورمال therapeutic dose. فهذا كان أول دواء عندي معنا اللي هو الدextromethorphan بأسماء تجارية الآتية. ركزوا لي على الفورمولا 44 وعلى البيكسن. طيب نجي على المجموعة الثانية أو على الدواء الثاني باسمه العلمي اللي هو البنزونيتيت. طيب البنزونيتيت is a medication used to help with the symptom of cough، بيعالج اللي هو أعراض السعال. نفس الإشي عم بحكي هو antitussilph، عم بحكي على الثعلب الجافة. It has been shown to improve the cough associated with a variety of respiratory conditions including asthma, bronchitis ونمونيا. نمونيا اللي هي الالتهاب الرئوي. طيب البنزونيتيت مقارنة مع الدextromethorphan يعتبر نسبيا أقوى شوي لأنه بيعالج لي حالة الالتهاب. كمان. يعني نعم. الثعلة نزلت عندي مو بس بالجهاز التنفس العلوي، نزلت على الجهاز التنفس السفلي، وصلت للرئة. فبيساعد البنزونيتيد على اللي هو علاج هذه الحالة، يعني الحالة متقدمة من السعال الجاف. طيب البنزونيتيد doesn't treat the underlying cause of cough. هاي نقطة مهمة. ذكرنا إنه البنزونيتيد مثلا بيعالج للكف اللي هو أو بيحسن من حالة السعال الجاف اللي مصاحب لمين؟ لحالة الآزمة مثلا، لكن هو ما رح يروح يعالج الأزمة نفسها، هو بس بيخفف من أعراض السعال. يعني الأزمة مصاحبها السعال بيخفف عندي من السعل الجاف المصاحبة لها، لكن للأزمة نفسها بستخدم أدوية الأزمة التابعة لها الخاصة فيها. فالفكرة كانت إنه البنزونيتيد ما بيعالج ال underlying cause of الكوف، يعني ما بيعالج السبب الرئيسي أو المرض اللي سبب السعال، هو فقط بيخفف من أعراض هذا المرض اللي هو أعراض السعل عندي. تعال. Use as not recommended in those under the age of 10. هاي نقطة كتير مهمة وعادة أنا مسألة عنها. البنزونيتيد ما بستخدمه للناس أو للأطفال اللي أقل من 10 سنوات، يعني 10 10 سنوات طالع بتستخدمها، لكن أقل من هيك ممنوع الاستخدام حسب اللي هو ال FDA. طيب effective or the effects generally begin within 20 minutes، يعني بعد 20 دقيقة ببلش تأثير البنزونيتيد and it lasts up to 8 hours. وجدوا إنه هو تأثير يعني أول ما أعطي الجرعة بستنى تقريبا 20 دقيقة تلت ساعة ببلش يعطيني تأثيره العلاجي وبستمر عندي ل8 ساعات. يعني باليوم كم مرة ممكن أعطيه البنزونيتيد؟ مرتين. 3 مرات. 24 ساعة لو بدي أحسب كل 8 ساعات تقريبا 3 مرات في اليوم. طيب السايد افكت انكلود، شو السايد افكت؟ اللي هي الأعراض المصاحبة للبنزونيتيد اللي هي كمان على الثيرابيوتيك دوز. تمام، هي نفسها على اللي هي الجرعة العلاجية الطبيعية. عندي السليبنس اللي هو نعاس. الديزنسز، الدوخة. هيديك كان يسبب صداع. الأبسط ستومك ممكن يأثر عندي على مشاكل بالمعدة. سكين راش يعني حساسية بالجلد. حلو، أو طفح مثل الطفح. hallucination هلوسة. هلوسة. والألرجيك رياكشن تحسس من العلاج أو ردة الفعل. حلو، اللي هو فيه بيكون عندي اللي هي تحسس مثل الطفح الجلدي أو حساسية مع صاحبها بتكون عندي ممكن حكة كمان، فبكون عندي الألرجيك رياكشن.
فالبنزونيتات ممكن يسبب لي هذه الأعراض الجانبية، وهذه اعرفوها كمان. عشان تفرقوا بينه وبين الدواء اللي قبله حاولوا اربطوا شو السايد افكت اللي كانت مشتركة بين البنزونيتات والديكستروميثازون. فشو كانت الأشياء المشتركة عند الديزنسز، الدوخة hallucination، هاي والوسواس. نقاط مهمة. والأشياء المختلفة هي اللي بنركز عليها، يعني مثلا البنزونيتات بسبب السكن راش، بالمقابل ديكستروميثازون ما كان يسببه، فاعرفوا الفرق بينهم. طيب نقطة مهمة أخرى عن البنزونيتات نكون عارفينها إنه الإكسسيف دوز may cause seizure و irregular heart beat. يعني جرعات الجرعات زائدة. الزائدة من هذا الدواء يسبب مشكلة جدية بالقلب. بالقلب، تزايد ضربات القلب. حلو. irregular عدم heart beat، انتظام. عدم انتظام، بالضبط، مو تزايد، بالضبط عدم انتظام في ضربات القلب. والسيجر اللي هو إيش؟ نوبات. يعني حلو، يعني نوبات الصرع لما ذكرناها في الفارماكولوجي 1. بالضبط. ممكن إنه البنزونيتات يسبب هذه الأشياء وهذه الأمراض على الإكسسيف دوز، يعني مو على الجرعة العادية، لما واحد ياخد جرعة أكبر من المسموح له فيها. يعني مثلا لازم ياخدها 3 مرات في اليوم، يعني كل 8 ساعات مرة، هو عم بياخدها بدون استشارة الطبيب مثلا كل 4 ساعات مرة، فعم بياخد لي إياها في اليوم 6 مرات، أو فممكن دكتورة يسبب أكو له همينة seizure. كل شوية ياخذوها، يعني كل ما يحسون إنه الوجع عندهم السعال اشتد ياخذون يعني أغلب الناس هيك ياخذوها بصورة مستمرة، حتى مو بالساعات، يعني يقول لك بس سعلت فأروح أخذ الشروب السيروب يعني. حلو. هذا الإشي طبعا إحنا واجبنا كصيادلة نبينه إنه هذا الإشي غلط، لأنه أساسا الجرعة عندي بدها وقت ليصير لها امتصاص، وذكرنا هذا الإشي بده 20 دقيقة ل8 ساعات تأثيره، لأنه بيأثر عندي على الكف سنتر في البرين، حكي بيعملها سبرسنت، فبده وقت ليخلص اللي هو وظيفته. إضافة لذلك بده وقت ليطلع من الجسم، عشان أضمن إنه الجرعة طلعت وما تراكمت، فما باخد جرعتين ورا بعض ممكن تسبب لي هذه الأعراض. طب حلو. هذا الإشي اللي هي زميلتكم عم تحكي إنه الناس استخدامها خاطئ لطريقة اللي هي لأدوية السعال. في نقطة مهمة كمان، أدوية السعال اللي هي السيرب عندي اللي هي الشراب هاي وعم بعطيها للطفل، هل بصير أخلطها مع سوائل وأعطي له إياها يشربها لأنه طعمها مو زاكي، يعني طعمها شوي مر على الطفل، فيلا أنا أعطي لا له إياها طبعا. بالخلطة؟ بصير هذا الإشي؟ لا لا ما يصير. لا دكتور ما يصير. حلو. أبدا ممنوع أخلط الدواء ولا مع أي إشي، وخصوصا مع الحليب. يعني مش لأنه ابني يتفاعل. بده ينام أروح أعطي له إياها، أحط له قطرات الدواء جوات الحليب وأخلط له إياها وأعطيه، بتحول لسائل سام، وصارت هذا الإشي سابقا والأطفال توفوا بسبب هذا الإشي. فممنوع منعا باتا أخلط أي دواء خصوصا مع السوائل أو مع الحليب تحديدا للأطفال. بعطي الدواء زي ما عم بعطيه لأدلت لواحد بالغ، كيف اللي هو الكبار في العمر الراشدين بعطيهم الدواء مثل ما هو، ما بخلطه معه، ما بشرب معه مثلا ما ببلع التابلت مع شاي أو قهوة مع مي. نفس الإشي للأطفال، ممنوع أخلط الدواء منعا باتا. هاي نقطة مهمة يا جماعة، لأنه زي ما قالت زميلتكم قبل شوي بياخدوها بشكل عشوائي، هذه الأشياء كمان بتصير متكررة لحد هلأ، وهاي نقاط خطيرة. مش عشان الطفل مش مستصيغ الطعم أروح أنا أخسر حياته. هاي نقطة مهمة نضل مركزين إحنا كمان عليها. أوكي، هنرجع لموضوعنا. بنزونيتيت إذا ذكرنا أهم النقاط الرئيسية اللي فيه، قلت لكم ركزوا لي إنه أنا ما بعطيه لطفل أقل من 10 سنوات. عرفوا لي على الإكسسيف دوز شو بسبب، على النورمال دوز as a side effect شو بسبب، بعرفوا الفروقات بينه وبين اللي هو الدextromethorphan. طيب نيجي نشوف على اللي هو البنزونيتيت بأسماء تجارية. عندي اللي هو تيسالون، وعندي ممكن يكون الدواء باسمه العلمي عادة مكتوب اللي هو البنزونيتيت كابسول، هذا اللي هو بهذا الشكل، أو عندي اللي هو تعرفوا لي باسمه اللي هو التيسالون. طيب فإذا هيك بنكون حكينا عن two drug أستخدمهم as antitussive اللي هم للدراي كاف. ننتقل هلا عندي للبرودكتيف كاف. حكينا شو يعني برودكتيف كاف؟ اللي هي اللي فيها يعني معها اللي وياها بلغم حلو، معها السعال. بلغم أو اللي هو الميوكس، هذا المخاط والفيل. A cough is defined as a productive when it's bring up يعني produce mucus or some sort of fluid. يعني إذا مع السعلة طلع عندي ميوكس اللي هو المخاط اللي هو البلغم هذا، أو أي نوع من أنواع الفلويد، أي نوع من أنواع السائل، حتى لو including البلد. يعني مع السعلة طلع عندي بلد، طبعا هاي حالة تكون كتير متقدمة، طلع مع السعلة عندي دم، هاي بعتبرها أنا بصنفها من البرودكتيف كف. لكن هاي الحالة اللي هي خطيرة جدا تتطلب إنه تدخل طبي سريع، اللي هي إذا لاحظت عندي مع الكف عندي البلد. لكن إن جنرال في الحالات العادية بداية السعال
productive cough إذا بلاقي فيها عندي mucus أو منها اللي هو الفلم اللي هو البلغم. طيب for a productive cough هاي نقطة كتير مهمة. for a productive cough a cough suppressant اللي هو مثبطات السعلة اللي هي مين؟ الانتيتسيف دراج اللي ذكرناه قبل شوي مثل الدكستروميثورفان مثلا. الcough suppressant can make things worse بتخلي الوضع أسوأ if you have mucus in your airway and cannot get it out. يعني في المجاري الهوائية عندك في الجهاز التنفسي عندك ميوكس وردة الفعل الطبيعية إنه يصير عندي كف سعال عشان يطلع هذا الميوكس ما يتجمع عندي في داخل الجهاز التنفسي تحديدا عند الرئة. إذا أنت بتستخدم كف سبريسنت عشان تعالج سعلة فيها بلغم أنت رح تخلي الميوكس يتراكم أكثر في داخل الجهاز التنفسي فرح تخلي الحالة تصير أسوأ. في in some cases في بعض الحالات ممكن الحالة تتحول لسيريس illness مثل عندي اللي هو النمونيا اللي هو الالتهاب الرئوي. يعني أنا كنت في غنى عن إني أصاب بالتهاب رئوي اللي هو علاجه بتطلب فترة زمنية أطول وعلاجات أقوى. كنت أنا في مرض يصيب الأبر ريسبيراتوري تراك اللي هو الجهاز التنفسي العلوي كان بإمكاني أعالج هذه الحالة بإني أساعد إما على إذابة البلغم أو طرد هذا البلغم. فالفكرة كانت إني أنا أعرف بس شو نوع السعلة وأستخدم لها الدواء المناسب. فالاستخدام العشوائي إنه يلا أي سعلة استخدم لها هذا الدواء. وبتصير هاي كمان على فكرة إنه مثلا أنا المرة الماضية مرضت مثلا عم بحكي واحد أنا مرضت في مرض السعلة وهو مش عارف أصلا شو نوع السعلة تبعته واستخدمت دواء معين كثير فادني. يلا أنت عندك سعلة خذ استخدمه. بتصير بين العائلات حتى. فنقطة مهمة أنا أعرف شو نوع السعلة وبناء على ذلك بسأل الصيدلاني أو الطبيب وبقرر لي شو الدواء المناسب إني أنا أستخدمه. طيب فالبرودكتيف كاف مهم جدا إني أنا ممنوع أستخدم لها كاف سبريسنت. طيب بدلا منها شو بستخدم؟ بحكي لها البرودكتيف كاف بستخدم لها الإكسبكتورنت اللي هم طاردين للبلغم which work by losing أو losing اللي هي تخفف عندي أو تذيب عندي and thinning الميوكس أخفف من سماكته. يعني عم بذوب هذا البلغم so that it's easier to expel. يعني يا أما بستخدم طارد للبلغم أو في أدوية بتكون both of them اللي هي بتذيب هذا البلغم. يعني بدل ما هو كثيف هو لزج عندي بقلل عندي من هذا اللزوجة بحيث أعمل له thinning فبصير عندي أسهل إنه يطلع عندي مع السعر فبتخلص عندي من تراكمات هذا الميوكس في داخل الجهاز التنفسي. فنقطة مهمة للبرودكتيف كاف شو أستخدم؟ أنتي ولا إكسبكتورنت؟ أكيد الإكسبكتورنت هو الطارد للبلغم. طيب دكتورة كلامك جدا صحيح لأن أنا صارت وياي هاي الشغلة. أنا لما رحت للدكتور توقعت إنه أنا عندي dry cough يعني سعال جاف وقلت له للدكتور إنه أنا عندي سعال جاف بعدين اكتشفت إنه هو مو سعال جاف. أنا يعني حالتي صارت أسوأ كنت أقول أخذ دواء وماكو علاج يعني. فكلش يعني هاي النقطة كلش مهمة إنه هم المريض مرات ما يعرف يعني أنت بداية مرضش ما تعرفين. اللي صار بالضبط. نفس الشيء مثل ما ذكرتي دكتورة حرفيا إنه صار عندي أسوأ الحالة. يعني بعد البارحة يلا اكتشفت إنه أنا ماخذة يعني الدواء هو مال السعال الجاف وأني يعني عفوا إنه عندي البلغم. يعني كلش نقطة مهمة هاي. بالضبط. فأنت بدل ما تختصري على حالك وتعالجي الحال يعني أنت شو الواحد شو بفكر تمام أنا عندي دواء سعال مباشرة أبلش أستخدمه عشان أتخلص من الحالة المرضية بشكل أسرع. لكن بلاحظ إنه لا لأنه استخدم الدواء الغلط فترة المرض عنده زادت وتفاقمت الحالة واضطر إنه هو إيش يستمر لفترة اللي هي أطول. فالواحد إذا ما بيعرف دقيقة أو شو اللي هي هذه الحالة هل هي دراي ولا ميوكس معي اللي هو productive cough حلو لو إنه هو يفضل يسأل طبعا الطبيب أو الصيدلاني بيساعدك على هذا الإشي. طيب ندخل هلا عندي على الدواء اللي هو الجوايفينيسن. الجوايفينيسن اللي هو لعلاج البرودكتيف كف اللي هي معها بيكون البلغم. طيب الجوايفينيسن اللي هو as expectorant هو طارد للبلغم. كيف بيشتغل؟ أول إشي بيعمل thinning ولوزنينج للميوكس. يعني زي ما حكينا زي كأنه مذيب عندي لهذا البلغم بدل ما اللزوجة تبعته عالية بحب يقللها فبالتالي
سهل بصير عندي على إنها تطلع عندي as addict. السوائل عندي مع اللي هو السعلة، فبيكون دوره إنه هو عمل as expectorant، يعني كأني عم بحكي بطرد البلغم بطريقة أسهل مما إنه السعلة لحالها طلع هذا البلغم. كل ما كان لزج أكثر، البلغم هو لزج أساسا، لزوجته هاي إذا ظلت مثل ما هي صعب على المريض، كل ما يسعر رح يصير عندي يطلع ولساته متراكم في داخل الجهاز التنفسي. فلما استخدم الاكسبكتورنت اللي هي الجوايفينسن بيذوبه، بيخلي لزوجته أقل، فسهل أكثر إنه هو يطلع عندي مع السهلة، فبالتالي هو طارد للبلغم، بتخلص عندي من تجمعاته في داخل الايرways عندي. طيب so guaifenesin is expectorant work by thinning and loosening the mucus in the airway and making the breathing easier، بيخلي التنفس عندي أسهل. لو تتصور عندي أنا بلغم متراكم في الجهاز التنفسي، قدرة المريض على التنفس أكيد عندي رح تقل وتصير عليه أصعب، فبالتالي مع استخدامي لهذا الإكسبكتورنت عم بسهل حالة أو بحسن حالة اللي هي البريذنج عند هذا المريض. طيب it help losing الcongestion. شو هو الcongestion؟ اللي هو الاحتقان. الاحتقان بنحكي عنه اللي هو زي ما نحكي شو يعني احتقان، يعني في تجمع عندي سوائل، اللي هو بيكون عندي تجمع السوائل على شكل إيش كانت؟ بلغم في chest، في اللنج، في الثروت. فالفكرة it help lose the congestion in your chest and throat making it easier to cough out through your mouth. يعني بسهل عليك انك انت تطرد البلغم، لانه بيحسن او بيقلل عندي كمان من الاحتقان اللي بيكون عندي في الحلق وفي اللي هو عند الشعب الهوائية عند القفص الصدري. فالجوايفينسين is used to reduce chest congestion caused by common cold infection أو الألرجيز. يعني للناس اللي عندها common cold، يعني نزلة برد. حلو، نزلة البرد العادية، الانفكشنز أي مرض معدي صاحبه هذا اللي هي السعلة اللي فيها التهاب. معها البلغم، أو allergies. شفتوا حساسية حساسية. مثلا لما تمر في فترة اللي هو تفتح الأزهار المعينة، في ناس مباشرة بصير عندها حساسية ربيع اللي هو بتصاحبها إيش؟ احتقان مباشرة، ممكن يكون معها سعلة. طبعا هي بتختلف من شخص لآخر. بيستخدموا لها مثلا مرعاة الأنتيهستامين عشان هي مضاد حساسية. إضافة لذلك ممكن أستخدم اللي هو الجوايفينسين عشان أقلل عندي من السعلة. إذا كانت السعلة طبعا عندي إيش مالها؟ كانت عندي productive cough اللي هي معها بلغم. طيب بلها. don't increase the dose، مهم جدا، ما بزيد الجرعة على كيفي ولا بستخدم المنتج في الفترة الزمنية اللي أنا بدي إياها، أطول. لازم حسب الوصفة. so don't increase the dose or use this product more often or for longer than prescribed. يعني إذا الطبيب على فرض وصف لك إياه لمدة أسبوع، لأنه عندك مثلا كان ألرجي، ما بستخدمه لأكثر من أسبوع، ما بستخدمه لفترة زمنية أطول، ولا خلال اليوم بكمية أكبر كدوز في المرة الواحدة، ولا مثلا إذا حكالي في اليوم 3 مرات ما باخده 4 أو 5 مرات في اليوم. So your condition will not improve any faster. إذا أنت اتبعت هذا الإشي على أساس إنك كل ما أخذت دواء أكثر كل ما تحسنت حالتك، هذا الإشي ما رح يصير. والريسك of side effect رح تزيد، خطر الإصابة بالأعراض الجانبية رح تزيد، مثل اللي هي الدراونس عندي، الديزنس، وكمان هي عبارة عن common side effect مع اللي هو الجوانفينسين. يعني الدوار عندي والارتباك وعدم التركيز من الأعراض الجانبية للجوانفينسين، إذا أخذته في جرعة أكبر الأعراض هاي رح تظهر عندي بشدة أعلى. فهاي نقطة مهمة. مع أدوية السعال سواء كانت أنتيتستيف أو كانت للبرودكتيف كاف اللي هي الإكسبكتورنت، ممنوع أستخدم الجرعات أكثر من المطلوب. طيب هاي كانت معناته اعرفوا لي إنه الإكسبكتورنت الوحيد اللي ذكرناه في محاضرة اليوم اللي هو الجوايفينسين اللي هو لعلاج البرودكتيف كاف. طيب الاسم التجاري عندي اللي هو هذا أشهر واحد اللي هو الموكسينكس، وعندي روبيتوسين كمان يعتبر من الدواء الشائع أو من الأدوية الشائعة كأسماء تجارية لا اللي هو الجوايفينسين. طيب هيك يا جماعة محاضرة الأنتيتسف اللي هي ركزنا عليها، وبعدين ذكرنا فكرة الإكسبكتورنت اللي هي البرودكتيف كف. محاضرة اليوم هيك بتكون خلصت. مع عندنا 3 أدوية أساسية تكونوا عارفينها، تعرفوا لي شو أو كل دواء لأي مجموعة تابع، هل هو أنتيتسف ولا هو عندي إكسبكتورنت. شو يعني أنتيتسف؟ للدراي كف أو سميناها نون برودكتيف كف أو سميناها الكف سبريسنت. وشو يعني أستخدم إكسبكتورنت؟ كانت عندي لا البرودكتيف كف اللي بيكون في معها أو بصاحبها عندي اللي هو
البلغم. طيب هيك يا جماعة محاضرتي اليوم تكون خلصت إن شاء الله. خلينا ننهي المحاضرة إذا حدا ما عنده أي سؤال. لا دكتورة، ما عندنا أي سؤال، شكرا لك. أوكي، يعطيكم العافية يا جماعة.